السلام عليكم، مرحبا واهلا بكم في قناه ميليسا كوثر. اليوم جبت لكم دواء نستعملوه بزاف ونسحقوه بزاف وموجود في ديورنا خاص كامل الناس عندهم. هو علك الصنوبر ولا اللبان ولا صمغ الصنوبر. هذا هو علك الصنوبر، وكاين اللي يقولوا اللبان، وفي الكتابات تقراوهم تلقاوهم مكتوب صمغ الصنوبر. هاوليك من بكري حنا نداوو به. انا ما نستعملش كامل الانتيبيوتيك لولادي ملي كانوا صغار، ولا نتعامل كي يجيهم السعله ولا الريح ولا غير بالعكس صنوبر. عكس صنوبر الناس بزاف اللي تعرفوا يلصقوا به لصقه، ويجي فيه شجره لاصق، من بعد كي تنحوه يخرج البرا يضربوا شويه تاع الهواء يولي ينشف، يولي شغل يابس، يولي هكذا بهذا الشكل هذا. عنده بزاف فوائد، منها عنده نستعملوه للعطور والكريمات الوجه. علاش؟ عنده زيوت الطياره، وهاد زيوت الطياره اللي تخرج منه مليحه بالبزاف، ونديروها ما ممكن نخدموا به الطعام ولا الماكله تاني بالبزاف مليح. عنده الاحماض الدهنيه غير مشبعه، وتستغل نستغلو فاش في علاج عن طريق الاستنشاق. نديروه تنفسوه بخار كما كل واحد كاش يدير، واحد يديرو فوق النار، واحد يدير حيه، ونديروه للتدليك، ونديروه بزاف حوايج تانية. يعالج الزكام، التهابات الشعب الهوائيه عند الاطفال كيما دوكاتيك الموفيتون هذا والتقلبات الجويه. ولادنا يحبوا ياكلوا من على الفلاش، الحوانت كاع يتباع الفلاش لا كريم، وما حيش نعسوهم كي يخرجوا برا يكونوا مع باباهم ولا عباكم. الرجال يشروه برك ما يحبسوش يفهموا على ولادهم فلاش لا كريم لا كريم. صافي كي هذه الوصفه هذه اللي عندها الفوائد بالبزاف، قلت لكم منها هذوك الفوائد ومنها واحد اخرين انها تنشط الدوره الدمويه للدماغ، تخفف من البلده والنسيان وسوء الفهم. اللي عنده ثقاله في راسه مليح ليه هذه الوصفه هذه. ويزيد تاني يسكن الم البطن، التهاب العيون يعالجها، البواسير يعالجهم، امراض الكبد، يفتح الشهيه، يوقف النزيف الاسنان كي تنحوا الضرسه ولا يوقف لكم هذاك الدم اللي يسيل، يطرد الديدان اللي عنده دود في كرش الولاد الصغار، ولا يخلص الجسم من السموم، يساعد في الالتئام الكسور، يقوي الجهاز المناعي تاني حاجه مليحه بالبزاف، ويقل من الاصابات السرطانيه. يعني عنده بزاف فوائد، وكان نبدا نذكر لكم ما يخلصوش. انا اهم يعني حاجه اللي جبتها لكم انايا وشنو هو، انا جبت لكم حاجه تاع يعني مع قلت لكم الموفيتون هذا والتقلبات الجويه هذه البلاد بزاف يمرضوا الكراجم ولا السعله. هاوليك على الصنوبر لكم كي يضربوا الهواء ينشف، وهاو كاس زيت الزيتون كيفاش نديروا له. قلنا حتى زيت الزيتون فيه فوائد كبيره ومليحه ونعرفه يعني كامل غني عن التعريف بلا ما نحكي. طريقه الاستعمال تاعو معروفه، يعني خاصك الناس كامل تستعمل بهذه الطريقه. نديرو زيت الزيتون في كاسرونه هكا ما تحتاجوهاش، ولا من بعد نديرو على الصنوبر هذاك فيه ونحطوه فوق النار على نار هاديه، ما نخلوهش يغلي، جيست يدفى هكا ويبدا على الصنوبر كيطلق. من بعد كي يوجد ندفوه هكا يكون بارد، ما نحطوش هكا سخون طرطقلنا البلاره تاعنا، ولا نديرو في بلاره كيما هذه. انا ما نخليش دائما حتى يذوب كامل يطول وبزاف، نخليه غير هكا غير قسمه ينطلق برك ونحطوه يبرد. من بعد هاي نديرو في بلاره نغلق عليه بهذا الشكل. ها هو انا درت كميه قليله خلاص لزيت الزيتون هيك. ومن بعد هذا عكس الصنوبر هذا تعطوه للولاد الصباح، يعني كبير ولا صغير، ما نقول ملح الكلام ملح كلش. نشربوهم غرفه على الريق، سورتو كي يكونوا عندهم الكراجم منفخين، غرفه واحده على الريق يدير المفعول ديالو. هاي لك وصفه سريعه ورخيصه وما فيهاش اعراض، يعني من الطبيعه. جربوه ان شاء الله يعجبكم وتستفادوا منه. ربي يشفي جميع المرضى ان شاء الله، وملاقاة الخير.